السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الذي سأخصصه لإعطاء نموذج من الرايتين، يعني لا برودكسيون إكريت اللي كتقترح في المواضيع ديال امتحان البكالوريا بالنسبة للسنة الثانية بكالوريا. الرايتين اللي كتعتبر واحد الجزء مهم من الاختبار ديال الإنجليزية، لأنه كيتنقط على 10 ديال النقاط، 10 نقاط اللي كتبين الأهمية ديالو. يعني هنايا غادي نشوفو كيفاش نكتبو اون لتر، letter، يعني how to write a letter. نحاولوا نشوفوا كيفاش الطريقة نكتبوا بهاد لا لتر. يعني هذه مساهمة بسيطة إن شاء الله باش اللي مقبلين على الامتحان إن شاء الله يجيبوا نقاط مزيانة. قبل هذا الشيء ما تنسوش تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس. إلى عجبكم الفيديو ديروا لي اللايك. يعني في هذا الرايتين كيقول لك لو سوجي read the extract from the editor saying whether you agree or disagree with this opinion. Give reasons and examples to support your point of view. يعني قال لك يعني قرا هاد الاكستري ديال الاديتور وقول واش نتايا يعني داكور، يعني متفق ولا ماشي متفق، agree or disagree مع هاد l'opinion، مع هذا الرأي. give reasons and examples، يعني كانك اعطي لي كوز ولا لي زارغومون et les exemples، يعني امثله باش تدعم للرأي ديالك. هذا الاكستري هو هذا: many teenagers today don't listen to adults advice. يعني بزاف ديال المراهقين اليوم ما كيتصنتوش لي كونساي، النصائح ديال لي زادولت. don't think about the consequences of their actions and don't have a sense of responsibility. يعني ما كيفكروش في العواقب ديال هذاك لاكسيون ديالهم، داكشي اللي كيديروا، الفعل ديالهم، وما عندهمش حس ديال لا ريسبونسابيلتي، المسؤوليه. الوغ شنو مطلوب منكم؟ مطلوب منكم انكم ديروا write a letter، يعني تكتب رساله to the editor، يعني لهاد الاديتور ولا هاد الديريكتور، saying whether you agree، يعني تقول واش نتايا داكور ou pas d'accord، you are agree or disagree with this opinion، مع هذا الرأي. give reasons and examples to support your point of view. إذا هنا غادي نوريكم واحد النموذج ديال اون لتر كيفاش كنكتبوه من الناحية الشكلية ومن ناحية المضمون. من ناحية الشكل كنحترموا هذا الشكل هذا، يعني لونتيت كنديرو هنايا سميتو لا دات، نديرو لادريس ديالنا، مثلا 23 حي البركة كازابلانكا 13/06/2014. هنايا كنديرو ناشونال ماغازين 18 المعارف كازابلانكا، ديك الماغازين ديال مثلا اللي كتكتب فيها المعارف كازابلانكا. هنايا ديك لا فورمول دابيل their editor، يعني مسيو لو ديريكتور ولا عزيزي ليديتور. كاين لو كور ديال لا لتر، وفي الاخر واحد الكونكلوزيون دو كونجي اي سيناتور، سيناتور في لا فان، الاسم ديال اللي كيكتب هاد لا لتر. اذا غادي نقراو هاد لا لتر. their editor
I have read the extract focusing on the fact that many teenagers today don't listen to adults' advice, don't think about the consequences of their actions, and don't have a sense of responsibility. يعني تقول راه يعني قريت هذاك ليكستري اللي كي سونتري اللي كيركز على هاد الحقيقة أنه كاين يعني المراهقين اليوم اللي ما كيتصنتوش النصائح ديال الكبار، ما عندهمش حس المسؤولية وما ما كيقدروش العواقب ديال هذاك الفعل ديالهم. I agree يعني هنا كتعطي الرأي ديالك. I agree يعني tu es d'accord that teenagers nowadays are very rude. rude يعني impoli، يعني grossier impoli، ما كيحشموش etc. They don't respect people of older age. يعني ما يحترموش الناس الكبار. Seen in this light, you just can't tell them something without hearing rude and harsh words in return. يعني ما يمكنش تهضر معاهم الا ما سمعتيش شي كلمه من عندهم غوسيير، كلمه ماشي هي هذيك en retour. This happens due to many factors. First, today teenagers listen to crazy music، يعني كتصنتو لواحد الموسيقى يعني in full music. In addition, they watch a lot of violent films that teach them to be violent. يعني كيشوفوا أفلام ديال la violence، العنف، وما كيتعلموا داك العنف. Moreover, mass media breaks ethical values that people must have. حتى وسائل الإعلام كتساهم في هذا اعوجاج هذوك القيم اللي خصهم يكونوا عند الناس. Also, it's adults' fault that makes teenager rude. يعني حتى الناس لي بارون حتى هما عندهم واحد لافوت كيديروها باش كيكونوا هاد المراهقين امبولي. Put differently, parents spend a lot of time at their work. يعني لي بارون كيقضيو الوقت ديالهم في الخدمة في العمل ديالهم and don't have time to be with the teenagers and act as wise advisors about that what is good and bad. For example, a friend of mine، هنايا كتعطي an example. A friend of mine suffers a lot from his two sons showing that they disobey him and do things against his will. يعني كيديروا حوايج ضد لا فولونتي ديالو. يعني عطى ليكزامبل ديال الصديق ديالو. Also, they start to create their own words. هذوك المراهقين كيخلقوا واحد العالم خاص بهم. Ignoring كيتجاهلوا their father's advice، يعني النصائح ديال الآباء ديالهم. Their father labels them as lazy and indifferent. يعني الآباء ديالهم كيكلاسيهم بحال راهم يعني يسون يعني paresseux ولا indifférent، يعني ما كيتسوقوش. That is all I can say about the topic. يعني هنا الكونكلوزيون، هنا كل ما يمكن أن أقوله حول هذا الموضوع. I'm looking forward to getting remarks. يعني أنتظر أنك تعطيني دي remarques from you concerning my humble participation. دي remarques حول هاد la participation modeste، يعني modeste. alors في الأخر تعطي لا signature ديالك yours faithfully
أحمد. فوالا، كنتمنى أن هذه المساهمة بسيطة تكون فادتكم. شكرا على انتباهكم وإلى اللقاء.